ቀዳምነት ቦቦይ ኤርትራዊየ በደይ ኤርትራዊየ ብሰበይተይ ኤርትራዊየ ሕጂ ናይ ሰለስቲኦም ትብዓት ይሕወሶ ነቲ ናተይ ሕጂ ሱዳን ኣለዎ ናይ ሱዳን ኣለዎ ናይ ትግራይ ኣለዎ እዚ ፅልዋ ኣጣሽሙ ፈጢሩልና ፀጋም ፈጢሩልና ምስቶም ምስ ጎረቤትና እዮም ድሓን እዮም ንዓና እዮም ዝመስሉ ፀገም የብሉ ሕጂ ፅምዶ ገይሮም ስለ ዘሎ ኣነ ንባዕለይ ክፅመድ እንተፅሚዕካስ ዘርሰናይ ብጣዕሚ ደርፊ ፅቡቕቲ ደርፊ ውፅኢኻ እንኳዕ ኣብ ከዓካብታ ደርፊ ጥዕምቲ ደርፊ ሰሚዐያ ብጣዕሚ هو بتاعم انت درفي حكت عايش درسنا كتكيت كلها كماكا درفت كماكا قبري راخون كتكيت كلاس حدش درفي بيركا خات مسقطاني اب فانكل كيتا هلها اسمع له دغورت ريا كباسه حداش درفي حجرا حداش درفي اول سعيد نود طبان كاي حجزني اي اول سعيد انت عامل له حجزاكاس يلا الله وطبا حجزني وطبا انت امر له بزعبه قطم ده الله قطم الله نو زيناتكا دحن مسا سلز فلتو تقالاتكا سناتكا دحن ساكو تكاينا برختها ابونا برخت يعني لي دعر زدر في حجي بقى كيد عد خاي ما تاكا يا اخ والله العظيم جيندا عد فلتا دو ودي جيندا عندي انا بحكمن والله وين عز ولا عنايو الرانشي بلس الرانشو يا محمود رمضان اي كان برا كبي بقيته هو اذا سبا انت غيرو مسيلوكا اب بعرزاز بالالو غوبو افريسيو جاردين غيرو سياس ابتلفجن مصينيرو تمرقو نيرو سياسون ريوت بوتا غوبوس افريسو جاردين غيرو وين اجيتي الراشناتو مقوري طعم مقوري طعمي بالطعمي خطعم هو مس يوم درفت خلو هذه هكايكا نانا بيني خيداني بيني ماكينة ناتي تخاريه بيني خيدي macam dari sana محكت عايش عين حسادي خدنا الكمبر طاعمو كحكت عايش نايتي الرانش نايكين دا خول نانو التنفاس نايتا إيرا تراخي كون دا هو نفاس دا هو نفاس عميت عمنا حجي توم صلاة خازن برو نن بعلم يبالع اللوري خايم دوت مالي زغبرو ها وزي خادي خاب تقليل كان انا مصوم زيكم كو بقدمه بتمزغب ግን مسومي هذا لها التمزغب دقيقة تمزغيبه هو ግን تغنزب كي طعمكوا بعلم ابيلوما كي هبونا apa saya تمزغب كل عباية نرى قطعواتي بالنيرة عباية انتهيت بالنيرة مسيلوكا رقم زرعي نيرو التعمت أبي الناس دحر وريدو التعمت زرعي نيرو مسوردس عباية رهيبات انت نايز غيلات زخلو أخلدا بلعها زخلو طريقنا خمزيقر كمخة بالكناسي هذا زرعي وريدو مخا وا أي بلعها خلنا هنا وا انت نايز غيل بلعها نذر هذا اللي عفلتني كيف يقولني واي وقعنا بزبنا قالوا سلامات صحنا الى تعبايك تزارب معدها يا جوانا بزبنا وقعنا بزبنا حتى طلعتني درسنا احنا استمرنا عندكم هنا ابتدى بطعام استمرنا عندكم هنا درسنا سي كابتن عبيتي تقاومتي عبت عرازنا هو كونكشن اوريدو كونكشن حتى كونكشن قبروا لسكن تغين تا كونكشن قبلوا
ناتي دا يخون هو كونكشن اتا كونكشن كبابي للناس ايلكم داركم ايرترا انترنت يلن زول مر ولا في يلن هاتم سبات للي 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 واي انت قبل قلت عشان كونكشن كبي الوضع اجي سيفه لا تسمع لي اريد وقليب لنكو خون اريد انه يقرب connection okay connection no تجمع ريح البسا كبرش قبل البسا اوال اللي هي الشلا لو تحزحا خلل من بلا تجمع ريح البسا كبرش قبل البسا متى تنقرنات متى بقين انت بقرن دارنا وزا تجري اقرا رح سدر اقتا مريم حبنا اردح مسمسا نبيزا حسنت بس تقرير مسار ولا بهن تسبيرك انباب قربان مسيتنا كيرك سيفكم حزوك على ديبن يوبا يوبا مسا مسا تحمالي بعسلنا تحمالي وين اخلكات تقدر نحوي سلام ديو كابو فريتا اتم جملي ذات عبد سما قول تقللي برت سكيمة تيريريرين لحد زاير مسكا كابيتو ولد حاج انا عايز اروني خدع قبل على وين عايز اروني خدع تقول تعالي سلام زريد انا عايز اروني خدع كميت انا وين سوم سلام كبر اسفع هذا رجل هذا عن قريبه ميديا خير مسكي سبسكرايب قبروا كومنت شير فولو كاغور ابو سوري كلهم اتيهم كلهم زمن عن حدا مرحبا زريد مرحبا برهان قصو ابو ساسوس بوسو سنيرينا صبوا لنا كوميدي بالو سبسكرايب قبروا بلهم تي عن قريبه ميديا سي العلكادي تفلطات اودي سبب لح عندي اتبللا فولو قبروني سبسكرايب قبروا قبل سب تقيلو سخاغا ولا حاول بترينا لا ورسي تريات قبر الله ما نذكرناها مثلا دحمنا يا مثلا دحمنا يا بساعتها والحب كميت مديسكا عدو كل سلام ديو كميت سدرا بيت كلهم كله ورق قربان قربان كله قرم ورقي نريو لنا كوا بس كان نريو لنا زرسنا حوي هاي كابين هذا ياس ويلخا خدع سلام دخي سلام كمي دحنكو كمي امسكو ابو سديو سلام استنى كمي بوغنكو وقلنا ورقيو بعفو كمان بالله ستدقس ورسيت سلام احوات سلمي معكم بكيري وارسيت سلام نعقي كما تقول ورسيت يوتيوب بتخكل تقعنا بغانو صحف لهم زرسناي صحيفك تاغورو
وزي أبيت عن قريبة ولا بإنجليش على تاع بتقرنيا بإنجليش انكلتي ثم تقولكم عن قريبة لكم دهر تعيفكم زيت كم زيت عينة كاملة على تاع باكراوند كبرى تالوغو تقع بالله باكراوند بدعري خاك برا ولا بدعري خاك برا وصبالو تالوغو بدعري خاك برا مرنا احنا كنا وحجرنا لنا سبسكرايب كم نقبراو هذا نايفري كلكم كم يالكم سلام ديو እግዚአብሔር ይመስገን ሰላሜ አይሚስ كلكم አይሚስ so much ولا نحن عندناش باكش ورسيت አለን ባክህ ደህና ነህ አለን ሰላም ነው ጥሩ እንደሱ ነው የተፈለገው ولا نحن አይሙሲ so much ገርናቲ Yeah. What about Ankarebo? How much subscribers have? Wait, ما يدعي how we sell. بلي ترى تبتدي يقول عادي. بلي ترى بيعينه تكبريو. بلي ترى تبغى الله. سلام. مرحبا سميد حمدو. لا روح تنشي. So موي أنا أصلي أنا حدا مع التقرب مسترجع أنا قابو لا سمع لي شيء خيرات كاريا تخينا سلميتا أتا وارساي جراد الناس مير بعد جاتهون أيكم سناي ألا تعصر ثلاثة قال لما دب على تقول سميع كذا و عبدتي كتاك دي عطندي جد شو حتى أنا نسير لي هذا بينها ولا مستك أحدها لك أهري أنت نسير مدينة لنا عندنا أبزا قلنا خان يد اللغو هو نقرب يخان كلهم ده ثلاثة ساعات تنتين أريخان خاب تقرب كوالا داونلود كده فوري تهي بي هو لا كلهم نسباوكم بارك نقرو ده ዋርሳይ ነገር የባብለን ለምንታይ ህዝባው ግንባር እንታይ ከነግሮ አለና ብለካለ ህዝባው ግንባር ታሳን ሰዓትን ይመስለኝ ስማህ መደብ አለና ከብልጫለኝ ወይ አለና በታብታብ አሁላና لا كل ما شمس يلا كل نجرنا انا يبي فودي اريدوا انا هذا ولد ملكتي كوفي بلا اريد له هو صباح عندي صباح أخوي حرب صباح عندي صباح بعدين أنا من صباح هو كان شرنا هو هنذكره هذا بكابسي وكلها سب زريز قاع جمر كامبر كلها أنا خمات جمراسي أتاو دي توم ناتنا مزانو كو دارجا أب تيك توك بزح اللون to be honest أب فيسبوك هنا نراهم نيرنا أب ماسنجر قال مله زي أب تعمل قد سيتيا أب تيك توك الله كلهم يبين تاكد موسيقى زي ما حوي تسب كم زهير الترنافة دبقس يدلكو لا علنا حاجة أب ماسنجر قرمكا أب فيسبوك قاب قدم كم زي مع السوقات كون كله توم صوتنا نذكر له قال ملا نراقب بينا خوتاس كاب زلو نعللنا قال يا بيزي قال يا حدار قال يا صراحة قال له واجينا بزي تيك توك سي كم زي نكست يورو موسدو بلك كلا تيك توك ده قال بلو سلازري وز نبرو بفداي حلف 4 عام كاب على خط قلتها كم زي عقم دلو سب دي كوينو عقل دي بلو سب بزح بلوني ايدفروني من نزا حد شغل دخ اصبو يمهر انت مسيكا كل غزي سناي ነገር ጥራሕ كل سب بصرف እንዲ ጸይም ዘሎ ቁም ነገር ከም ዘሎ ጽቡ ነገር ትዕልል ሃሊኻ እትንይሸ ወለዶም ስዕበካ ናይ ባሕቂ ንወጥ ካብታ ዓዘቕት ናይ ጽርፍ ገመለ ወጽእ ሰብ حق እንዲ ሞ انا حجي እንታይ دی ኣብዚ ገርመካ ሰዋሲ 97 ይወሪደ ነው ሕጂ ስጋብ ሽዑ ዝነበረትሉ ኤርትራ በሓፈሻ ከም ሃገር እቲ ግዜ ትስእልቲ ዓብ ስእሊ ናይታ ሃገር ካብቲ ርእሰይሲ ኣይወፅን ሕጂ ወላ ብድሕሪኡ ዝነበረ ከምዚ ዶ ከምዚ ተበሉ ከምዚ ኤርትራ ከምዚ የለን ሕጂ ኣነ እቲ ሚሞሪቲ የብለይ ንገርመካ በቃ ኣይመፀለይን እዩ ወላ ምሻለካ
اوف كورس شجر አለው እንዲሁ ጊዜያዊ ሽግር ይዋላት ዝነበርና ፍላይ ካብ 2006 ንዮ ኣብ ኤርትራሲ ዝንዝ ዘይትብሎ ሽግር ሰብ ሕሊፊ ግን እጂ ያን ነቲ ሽግር አይኮንኩን ክዝክሮ ዝደሊ ገርመካ ኦፍ ኮርስ ሽግር መጽኸይት ጊዜያዊው ሪዝን አለው ብምታይ መሲው ንኸመይ ክልታ ኮይኑ እንታ ኮይኑ ከም ኮይኑሲ ንሕናስ ንፈልጥና ሲልካ ካባዶ ተበጊሱ ሰሞአሉ ተጋዲሉ ዓጽሙን ደሙን ከስኪሱ ንእስነቱ ሕሊፉሲ عاد خبر سب كتف عاد خبات ميلوسي مدباو سيساي سرحني نو اجس اتس الي دلو ابر سنا تصبق غزي تصبق صحه متحوار تمفقري تحدنتنا اتزنبر قطاس you know بينات نغزا رسو حدا مسرحي ترديكا كاب غون خاص تفليو كل غزي تفلطيخا طيت سب تمرصيو بتعمي سكوينا سب دمرص غيرمكا سب مسواسسي سب برصي دمال حقيو اجيتهم كاب غونخا تفليو غليغا ذكر كلغاسي كمي غيركا بكفو ነገር ከተዛረብ በመሰልካ በحلناها I don't know انا غيرمني anyway امبر ጽቦ አለካ حقها of course ወረዶ ማሃሪ ካብ ጽቦ ነገር ይኹ ማሃር በርሰብ ሕማቅ ዳም ሕማቅኒ يا حنين في عنق دفندو لما يلن كبلو يلون بعلم هون لون حضروا هاي بناكلنا ناتهم قدنا الصغات عقلون هاي بناكلنا حاجي زبا زبومي نزي اسبوع قنبار نمطاين هنا كويو صباح مسيدة الله تحت الصباح الله خيلو ايوه مرحبا والي ود قرماي مرحبا هنا سلام قاعد حنفز عليك ابو سريو طيب قلقل كيدير لافتي فنقصي قلقص زي بالكابزي صميمنا قني نابزي وا نيران ديبو ابو سلازي دروفك امبر نيروك هو ما انا قاعد يمكن شعي حتى سلازي تقلقل تستج سلازي بسي دقاسي انكم هاتمقنو ترسحات كل كن نابزه نصارق وينا مو تصاريفنا دين فرق وهان مسغلاسات تصاريفنا يا اخي بدونه قلقل كيتبلا ولا عشر كتسلم كيديبسي ابدي هصل بقى تاثير اتتاي يوم حايمم كنقنا مو بدونه قاعد حن متقز عركي وعسلام طنحكم لين دي فرح ذي بالله سلام دي كلاتكم ورشاي كلكم اخوات ابذل لكم سلام برتبل حلمين هذيهم قداي يقولوا فضراي بعد سلسة بعلنا ناكل احنا نفنوه هو انتاي مسلك ورشي حبتي ازيهم نخم من يوم تفطيرهم سلازي تقلقلوا سلازي ابتسج سلازي يبيل كازربا سمعيكم دحم تكوننا عكباي مغراي دلهم وا اتمساتين بلولو هذا غير مكا بقى حزب ناس كما يخوين دلو كاب انتهي ابي ጨብጠቂ ሓዝካ ዝምካ ዝረብ ዋ አይ እንዲ ኣነ ሰሎምስ ኣጣራጢር ንዚ ኤርትራውስ እንታይ ይኮይን ዘሎ ዝብልታሽ ብጣዕሚ በቃ ተሽም ኮይነ ዝጋብ ክንደይ ይከታተልዎ ብኤርትራ ዝፍልዕ ግን ብዙ ይኸታተል ዝጋብ ክንደይ ተሓቢኦም ይርዩ ወይለካ ኣታ ስማዓኒ እንታይ ተገራ ተዓድብ ለካ ኣሎ እመነኒ እንታይ ተገራ ተዓድ ኩላም ትፈልጥዋ ነታ ፅብቕቲ ግን ኣይውፅዋንም ነታ ፅብቕቲ ብመሰረቱ ኣይውፅዋንም ተሕማቕ ጥራይ ስለዝደልዩሶም ግን በሪ ነቲ ፅቡቕ ዝኩሉ ዝግበር ዘውፅዎ ነይሮም ኮኒ እዚ ኩሉ መንእሰይ ኣይምተጋገየን ነይሩ እቲ ኩሉ ፅቡቕ ዝግበር ኣብ ኤርትራ እንደዘውፅዎ ነይሮም እዚ መንእሰይ ኣይምተጋገየ ነቲ ሕማቕ ኣውፅኦም ግን ነቲ መንእሰይ ጋጊዎ ኤርወይ ግን ብዝኾነ እቲ መንእሰይ ከዓጂ ቁር ርድእ ስለ ዘሎ ሽግር የብሉን ቋዳ ሓር መፃ ዓርከይ መድሓን ብዝኾነ ስድራ ሰላም ፀንሕኳ ብቐድና ፅሒልካ ኮነ ነይረቲ ምፅምሰልካ መጀመርያ ኩሉ ሰላም እቦ ፅቡቕ በል ከይሕዘኩም ሚት ገብርያ ተዛርቡ ኣሕዋት ኩሉ ወርቂ ይኽፅቡቕ ከማን يا እንኳዕ ፀበቐ ዝዓርከ كل سلامي بعل عد خاب عن قرنا الكتريك اتي ولا عدل الكتريك اتي ولا بالو وين هازم كله او اتا 9 عام تجي حنت مع 9 عام تجي قرمك بالو 9 عام ولد مسل بالو كابتن سعام شو انت نور حشو عته
ورح شوعته ورح شوعته 58 ورح شوعته ورح شمنت ورح شد الشمبري ورح شد الشمጨረሻ سقاب كنت شحن شوعته مጨረሻ مالتي تاون عسب كده مالتي 10 ዓመት ጌርካው أنت حنت بوتا ويسات خباب تراينا تغيرك بقى 900 سي ابت او طري 900 سي كاب قنتو صورنا صحتي لبزي غابر كوباي كدنيره كنا قربا وارح مبري او بقى ابتا صورنا أنت حنت صورنا 8 عامات 10 عامات وتعبر كنك بقى نتخبابي كم صبعتي دي تفوتو معناته سلان هندسه سلزبرنا كم صبعتي دي نتخباب بحلف هنا افتامي عقامن اجري مخلنسي سقاب قنوتو سقاب زعنا عقام إيرترا دي تمي عقام هو ما وا هيدا مصورنا لقي دولندي وا والحاول بيدحن رهيبه ما خد دغني لا لا قديم كان بلد اللي يقول لا اي فلطوني تخبابري اي سنه ስለዚህ ፈልጦ يسوي أبتغيلو عندك يرن لغة مسيلك أبتغيلو عند مسجان زمي بعد عام تخيل عدي معي تخيل عدي حلي كمان تخيلو لوجستيك خان يركب مالتي لوجستيك خان يركب مالتي لوجستيك منير لا ده ده حرصان سيارة سي كاب هذا مسوس أنا سي أبا نخرج جزء أبتغبابي أبتغو توم دادوش كابا ديبو منيرو أنا جينا أبتغبابي نادي نقرب معلتنا جينا حد سلسلة هي لما لخون تخيل هذا ما كان عندي وسخة دخل ده هذا هو هذا ما عدن هذا ما هو أيوة ناي ماني خاطبله ناي ود علي حق اللي يروح عند ود علي برافو درقد بلو ود علي يا صلاي يا متى مسا أزاز خسرة يكون يرندي خلاص إنه ودع شتى يكون يرند سنة مسين يرند برافو أنت عصت عم شري يخيدو كمان مسبلة أزاز هو أنا خمس سنة ليه نو حلقة الساعة سرعة كين مسين يرند هو يا برافو هو ده عشان حاجة أنا زي هفتون برنين تريو شعو ودهرين يرو قربك فولتن دي هفتون برنين تبع كل فولتك ما كان فالتنا يا تخبابي كل اللي لنا تخبابي انوي سقاب نوص أبتامي عين قرب مع تعبير قرنيرو برنين أنت عارفه زغير إذا عقر قرسلا يا تاي نساي كنقرب مكان نص سبي تعمل نص سبي كراك صوت خلو سو زر سرنا ينسحد وينو مسموع نقر مكا ولا تي مشكلهم ولا تقرب اليوم أتقوم نقر يوم قرب دفال اليوم بر ورنيت حاصير لي زي منه صار هو هي برنيت كوينه وحده بقى من وحده إذا حاجة لبا خيسدا برني خيسدا بس إلي لا إيريس غير بقولك كاتكون قداي كله زري مدرسة زمن عندكم ما تتخيلوا تخيلوا بالمترو جلس أدعي فلتوني جين بلا يعني نوع قوبيا بحنت بوتا مدايب تا ورساي بحنت بوتا غديب بحنت بوتا غدي مدايب تا درجة ساعة وسيدة قلبوا لي ربع دقنا يديب كوار جزاو ترجس كده خاتديب أيكون أنا مجزاو تلو بتقول الله بشنخ مبرق مدايب تا بدوب بسمين بمعرب مدايب بهريبلام بشنخ عد زباي دبل مبرق دبل بقي مدايب بتمي بمعينك تأتخل لها نو بمبرق بقى مبرق بس مبرق والله مالك باي بيني مبرق بيني معرفة كذي فلطة وا ديت فلتاتهم سقبلي ديت فلتاتهم قلت وتا سقبلي بعد سنة فلطة منظورات دياب أبتا مجمر تبتا تحت زلا جزا نين تحت النياسة أبي ما أسو تي أجري مدايب متى منبرر خياطة مدايب زلا جزا تحت النياسة متى نور أقدري أنا أنت ترى يعني تسويت نوح تصبغتي أبغى أصبغ أبتصح نسح لخيت لكها
ماني خاص حبل بدهون كوي حبل نتبل ما خاص مرات دي ابو بعد ما يبل بان حاوي سلم بري حبايا كديب كلها هذا لا غزانا لا تنحتني زبن ايتحزلنا لوجيستيك لك هو زي كايله وراحو لا أنت نيراني نو. صدق راس راح عندي انتاي صراحه او دام او بصحه سي زنزن دبار يبلو سب سلازدلو يخوف دبلوسوس سوين كو حدا كستاي نو دغري لو جزرتنا لوجيستيك نغير كان زرتنا يجي غري جد كوري يبلو نوا لوجيستكس مع سوازا خينو عدنا تلقى خاص حبل نتبل صنيح ذا اليوم قطبان هيركا قتلو غلقا دغري له اجي قطبا تكون كاسي مره ديسيبلين كلو كالو رئيسة اللوكال كلا تالو كله وممكن تكون لك حلكوس كاتكون لك مساخ عيبلنا لك اخون سيك متى ايه قالين بين قيم من باريس معسكر والله حوي حساب حدنتنا حد اللي تحقق استزارب كما اعلاتكم دحنا እግዚአብሔር ይመስገን مسكن ያው ዘሐማተይ እግዚአብሔር አምላክ ተኸብረን ተመስገነ ይኹም ዘመቦና ከም ትሪዎም ንሸውዓተ ዓመት ዝኣክል ቤተ ክርስቲያን ማይኣቶና ኣሎ ስለዚ ዓሞኹም ሓገዙና እዮም ዝብሉ ዘለው ስለዚ ሕዚ እውን ኩልኻትኩም ዝኽኣልኩሞ ሓገዙና እዮም ዝብሉ ዘለው ታብታብ ትገብሩ ታብታብ ገብሩ ጊፍቲ ተብሉ ጊፍቲ ገበሩ ኮፕሊክ ትገብሩ ኮምፕሊክ ገበሩ ኩሉ እቲ ቦታ በዩ هم ክርስቲያን ናይ ባዕሉ ስለዚ ኩልኹም ሓገዙና እዮም ዝብሎሞ እና ሓሳብ እቲ ቦታ ሳበዩ ቦታ ኣብ ወረዳ ማይ ቅነጣል ኮይኑ ጣብያ ዓዲ ሸዊት ኣበይ ቦታ እዩ ጣብያ ዓዲ ሸዊት ወረዳ ማይ ቅነጣል ማይ ቅነጣል ኣበዩ ካብ ዓድዋ ወፂኻ ንተንቤን ገጥ መውፂ ካብ ዓድዋ ኣበይ ተዓድዋ ኸ የብሉ ገጠር እዩ ማይ ቅነጣል ይበሃል ወረዳ ማይ ቅነጣል هو ما بي هاجر يو ايوه ها او ايثيوبيا تግራይ تግራይ ኣብ ኢትዮጵያ ከምዚ ዝመሰለ ቦታ ከምዚ ቤተ ክርስቲያን ኣነ ከኣኹስተ ይበሃል ኣብዚ ብዝሓመመ ምሲሎም ሓገዝ ብከምዚ ትብሎ ዘለካ ናይ እምነት ምሲሎም መሊኦም ሰረቕት ኣለዉ ሕጂ ስኻ እንታይ ትገብር ቪድዮኻ ከፊትካ ትብል ንሕና ከዓ ንነብስና ክንብል ሓገዝ ነታ ቤተ ክርስቲያን ንብል ክንሕግዘካ ንኽእል ቪድዮኻ ከፊትካ ቪድዮኻ ከይከፈትካ ግን ኣሰኪሖምና እዚ ከምኡ ትገብር ዝሓወይ እምበር ክንሕግዘካ ንኽእል ኢና ኦኬ መኑ ዓሊ ደኽረ ተመቦ ይረአ ኢለው ለ ሒዘ ማለውት ኣካውንት ረአይዋ ተመቦ እኒሀው ኢለየ መኑ ዓሊ ደኽረ ሓንሳብ ተማቦ ካብ ዩቱብ ኢኻ ውፅኢኻዮም ንስኻ ተባሂ ተማቦ ካብ ዩቱብ ካብ ቪድዮ ንስኻ ኢኻ ትርአ እምበር ሰምሪ ኣብ ዩቱብ ኣለዉ እንዶ ይኸው እሺ ትሪእን እንድሕር ኣለኹም ሕራይ ፅቡቕ ሕራይ ንዕኡ መሪእና ስለ ዝበና ትሰብከ እየ ያው ኣነ ትሪእን ኣለኹም ዲያቆን ኪሮስ ይበሃል ስለዚ ናይ ቅዱስ ርፋኤል ቤተ ክርስቲያን 7 ዓመት ዝኣክል ማይ ይፈሶ ኣሎ ስለዚ ኩልኻትኩም ክቡራት ኣሕዋተይ እዚ ቤተ ክርስቲያን እዚ ኣብቲ ቪድዮ ተዘርጊሑ ኣሎ ስለዚ ኢድካ ኢልና ሸር ንበሎ ናብ ኩሉ ንክበፅሕ ብዓቕምና ንሓግዝ ያው ንክትሕግዙ ትኽእሉ ከዓ 25 14 08 64 5 ኢልኩም ክትሕግዙ ትኽእሉ ኢኹም ስለዚ ኩልኻትኩም እዚ ቤተ ክርስቲያን እዚ ኢደኢደልካልና ንስራሓዮ እየ ዝብል ዝርከበሉ ቦታ ኣብ ወረዳ ማይ ቅነጣል ጣብያ ዓዲ ሸዊት ያው ዘመቦ ከዓ ሓለቓ ደብርን ይኸው ኣብዚ ቤተ ክርስቲያን እናዘኒአና ሕዚ እውን ማለት እዩ እና ኩልኻትኩም ኢደኢድካ ኢልና ሸር ንበል እየ ክብል ዘለ ኣነ ኣጋጣሚ ንዕኦም ከርኢ ዝኽኣልኩ ንዕኦም ኣራኽበና ስለ ዝበልኒ እየ ማለት እዩ ስለዚ ክብረት ይሃበልና ያው እዚኣ እቲ ሓሳብ ዘመሓተይ ማለት እዩ ብዙሕ ዝረኣይ ንኽእልን ኣይክእልን እየ ኣራይ ሰሚዕና ካለና ብሓፂሩ መጀመርያ ኣምላኽ ይሓግዝኩም ብተወሳኺ ንሕና ከዓ ንሕና ክንሕግዝ ክንገብር ሓደ ምሸት ክንሕዘልካ
ሓደ ምሸት መፂኻ ጎስጎስ ሕጂ ካልእ ኣርእስቲ ፀኒሕና ስለ ዝኣተኻ ብዙሕ ሰብ ኣይግደሰልካን እዩ ሓደ ምሸት ምሽ ንሕዘልካ መፂኻ ብመደብ ምሳና ዘይተምሲ ኣብ ኣካውንትኹን ክእቱ ዝደለየ ከም ዓቕሙ ኣብዚ ጊፍትን ገለን ክህብ ዝደለየ ከም ዓቕሙ بمدب نحزل كامل سلازي ثانك يو حراي شي سلك وزراي صحف لكم يا ثانك يو بتعمي مسجن بتعم حسابي نستقبلكم نون 280 سوق كوفي لكم تسمعوا زلهم موزي اغزابير املاك زيتنا مريم حسابكم لبهم تسمعوا يسمعهم كلهم قد سرف ايدون حساب بهم يسمعوا لكم يغني اللي بتعمي انونكم زي لك ياو نعم زولكم نون بتعمي اذا مسجن بصحات جن دهم برخونا ابي تكرسان رخونا سلازون يعني قم غير نعاهم زرقهم بر ياو كراتي هذا دايما زي حتى شيء سلك خسدلكم يا تحتي زي لكم رخونيهم الرايشي دراشا خا تحت قدف كم تاع زبلكها مدب غيركا تمص بمدب تاع كل ነገር بمدب كون كله صبوي تسوين دغبو دملكتهم سبات بزي هذا خاب زركبو مالتي እሺ الراي وجون نحفظكم نو توالي زي امين حجزنا زي اب عقب غورزو زبال حدي كيدني رسي هجي حنتي حمم تخلب لا الزيت تخلب اسمه اللي لما الخلب لا الزيت يتخيل والله خلوا حلمت من جمال دوركم مني هذا تقول لي حرقيسي مش ممكن بتخلب لا زاد الحميمة هجي يا أخونا خذ كثيرين من اللي بتخلب غير الله نغيري اللغوناتون سبات يوم يعملوا بس قدي بقدامي تأثيره بالنيرو تأثيره زي لقمة ولا كان تأثيره ولا كان بقدامي حدا قزاتي نذيرهم من اليوم زرسنا يذبح المسيب عندنا قال لي لهم زي جيت تخلوي خاري هو يلوم مثلني عندما مشكلة خلني نقري تقاعد تحت له سمعك الله بلا كله اسبوعي تحت النبي ما خير اي حميد حمالتي خير اي حميد حمالتي انا بقول لك معايا بس نوح هذا خلوي طلعوا مع حاجات عيد تدخل طلعوا ثاني لا هذا يقول له ويصير لنا قلنا وحق الناس هذا زي مسوي كل يوم لا يقولون هذا كان زي توصل تنعفن تمسح ما خلنا لزي يتعقب غرزة تأتوا بقرا هو غوبر يتعقب غرزة زبال صورتي ورثي تفلتني حد يفلتني عندك أنا بس زبا دوب أي فلتوني ولا حوي ما هو اللي أنا خاني بزا مربستيت ما يملو مربستي هذه ده مربستيت ما هو اللي ينبر زبا دوب زبال وهسه حمزة زري أبيك دي مربستيت بين ده عصر شو منتي خيرك مالك ده عصر شو منتي ما هو اللي أنا ايوه بس باركاني رقدم بس بعد اقر ماي كاف داب عد ابراهيم تقرريت كل بركه انا زي بصحكو يلا اندحركا بزا مربستي بقى 380 حدني خمارجيو 380 حدني ما علي ما جرشت خاني مكتال دوبات كويني ما جرشت يا انا افضل وتهجر لك وارسين ملي نعيك اتصرفن جميرو نعيك وسمنجي انا ديو نسديو اي مولر ملي سلام مولر هذا يصير هذا يصير يا مولر ملي حاولي دمينا يئنا سلام كيبل النساء قال نسيتي صرفني وبرحاو صرفنا عنا ناخذ نسدي قبل على صرف هذا الله اي سني
ኣይንስን أي سنة أنا السيسيوة. عقب كورز غلبية السيبة أنا عقب كورز غلبية انا نسيب اسكل ازاي صحف ازاي صحف نسن تخوين يصحفاني نسن ذي كوين ازاي صحفاني اسكل ازاي صحف عقب غرزو عقب مالت العلندي العلي عقبت واو وارساين عبا قال وصايت تقول لنا ولا اسمر عندها ولا اسمر وكا نسن ايوه عقب نلعل نعقب انتين عقب نلعل اللي يكونن اوه فرويد سمت ما جميركي كده أتقوم نجري أنا حتى كلنا نفلتونا أيات صجّات تسمعك يا لغن أيات صجّات تسمعك يا لغن زي أجي عقب كل زنقات فيك وما عقب سن لعلي غورزو نلعلي جل كنا غورزو عقب كده بارتي تقدرك غيناج وش ما قبل نسيب انا ازاي صحيف عندي نسيب اي انا ما هو وش ما حاوين دي مود حاو بيكون برتي تقمني رو منبرتا خلبسي ولا تقدر انت ريخا قلنا بتكيد ولا تلزا مريت بس على زي الوش تزي تحكم نسيب انا ازاي مسحف النسيب نسي بروفايل اثري ايه انا نسني ما تزغور له زحف اقرم ازيك كتصبق معك مسكينه دخل ولا تصبق وما تنقل هنا في تدفع ها وما تنقل تصبق معك طيب ولا دخل تصبق معك يا وخاب سعودي ما متى ما قال لي راه خاب سعودي بخور كره خاب سعودي امس اديو خاب سعودي ما بخور كره ليش يكون كره كله خاب سعودي متى أجمل تحل نيرة لما بسعد الساعة قلبي هو جملني رجع حتى زي بين المعاصي هو صراحة بزي حدا زي غرار متى جمل الذي حتى تسير بلونيرو هذا ما زبل زلقة تزارب مرحبا سلام دي مرحبا كمي غري وانا صح ابو سليم يلا سلامي كمي لحانينا يلا صبو عاد كلام كده فيها عبد سلامي والله يلا صبو واحمد صح زادا انقع حاها غير كا انقع دحن مساخه زي تبل انقع حاها غير كا زادا دحن مساخه سي حاها بالكا هاي كومي سمعتك كومي تسمعك قبلك سلام ديها يلا سلامي قرن وين لحد زلو هاي عدي دحاني سلامي قرن قدي قرن كيدنا بلو كندقس بروحليتي صباحي الله كمانا صباح مساء مقادلتي أولي باي امدحنا طوالي تيو لا بقولي دحان بها انجلش هارغي دحان بها انجلش تزاربوا ليش نسمع صنها سلام تزاربوا سلا صنحكم سؤال سمعكم صنها من ده افقد تاني عقب غرزه خل بالله هذا يزارب الشخص دفعنا مليون كنا عايز ترافنا كمك يلا سلامي كمي ما تهدى حدها
أبوستو جابان لالو بن حسكان نامت هذا واي كان ملوخيان حزل بمثل ذاك جابان لالو بن كراسي أخي سنايت الخبيب عليك لا أبي قال لك تذكرها ما شاء الله كمي تنهيك عدنا صبوطني عني صدرا كلهم كله صبوطني صبوط زرسناي ላሎ ብንታይ ዘርሰናይ ፈሊጥካ ኣለኻ ላሎ ብንታዩ ብናይ ጋሽ ዋርካ ዘራሮ ኣይትፈልጥን ፍስኻራ أرى اللي هو العربي كل عقب زي فلت بس هذا تعبيتينا فلتين أنا يجا شارك اوكي أقليم كتبت أقليم እንታይ ማለት እዩ ዓቀብ ጎርዞ ማለት ድዩ مطحة دم زبلوها مطحة دم زبلوها زرقا مطحة سامي على بعد وين زايرو وين مع تعفوني تمام بالله مع تعفون مع تسلم طاف زريهم አሎ يا طيرا هفتامن يورت مرنا ولا حاجة هفتامن دي حدثت خوينا دي يا هو هفتامن داير انت يقول ورا هذا ما بيبتا بي كما بيها اختي اخاب عتيرة وكباب عتيرة من تاي قبل مرنا طير لا تبين تفطرها وما صبرها يعود اللي يحدي ولا سعنا وطت عدف لا نسناتي ولا كان يعدناي وي عدخا سابيوتي عدخا انا عندهم كون والله مالتي انا عندهم كون والله مالتي مريتهم ديسو مريت انا عندهم دي عبد هاد قال لي وردو يا زبالو عاد لا عبد هاد يا تخذي ندر انا عندهم كيف انا عندهم يو هاي ما تني ما ابو انا عندهم يوضحني ابو يوضحني انا عندهم قبل زربابي دنج من لفو وا قالوا زرعت اسكت قبل زربابي ها في زربابي عدي صاحو راها سمع عنده خواب زي بنت امونه يبلع حارس نير مالتي بر حدا ودعنا عندهم يرو ده حارس صقاي بلو صقاي ودقاي ملو لا سمرت عبد الهادي بنت زلو لا انت عندنا عبد الهادي كما نبلع عمرت حج نير مالتي او حارس نير مالتي انا وين ما عندنا نحرس النير نبلع حارس نير مالتي بر ودقاي ملو أو حارس نير قبل داشو مسي سناي سلام لك مرحبا لا بروخلي كان زهر صوت الله لا بود فعل لي نبي لي بتصل يا اخي ناي كوت صدلن بر تتملسن تلهم ملسكم سناي سناي حنت مدقت الله من هالبحث جينا خالما عالت ولا تكون مر حبرت عليك وكم بزح حدا تقعد علي حونا عقباي كحسايد بو ابي غانتا سمعيخا تخوينها ابي غانتا خفي والله بطعم حماق اللهم نجي قفاون دغ توصل على مقدل من هالبحث اتعدكم وكيلات الله اب زلهون انا له علي مالت جبنا البحث اب نروي تهليهم
ኣብዛና ናተይ ክሰደልኩም ኢለ ቴሌፎን ማለት እዩ ካልእ መዓልቲ ግን መዓልቲ ጌርካ ገለ ጌርካ ኣብ ገዛኻ ሓደ መዓልቲ ተትክስሰሉ ፅቡቅ ነይሩ ገበብሉን ጥራይ እታ ጎፋን ንምግውፃእ እምበር ተጋፎን ዳኣጂ ወፂ ኣብዚ 2-3 መዓልቲ ወፂ ኮይኑ ሕጂ ዶም ጌሞት ሰብኣይ ነዊሕ ገይሩ 10 ወርሒ ገለ ገይሩሎ 10 ወርሒ ገለ ገይሩሎ ብጓንዳ ስትሮክ ሃሪሞ ማለት እዩ እንታይ እያ ወፂያ نو نتاقفون صادق سمعت وصيا ግን ኣብ ቴሌፎኑ ኣብ ናቱ ቴሌፎን ኣብ ናቱ አካውንት ሎ ናው ይስደድ ቀኒው ወኪላት ካብ ዓዲ ዓዲ ኻኒ አሎ ወላ ኣብ ዘለኸ ዓዲ ሓደ ሰብ አሎ ኣብ ዝኖርዌያን ኣለኹ ኣብ ጀርመን እንጓል መምህርት በሃላ ኣብ ሆላንድ እውን ኣላ ሓንቲ ስለዚ ከም ጎብር ቀኒ ሰሞ ናልባት ሓደ መዓልቲ አንዴ አርያም እንዲያ ውዕሎ هو አርያም ያው አርያም ሕጂ ከመይ መሲልካ አርያም ሕጂ ብቲክ እንዲኻ ትሰደላ ዋ ቢቲክ ኣትቀበል ቢቲክ ክሰድድ ዘይክእል ሰብ ኣሎ ብባንክና ትሰድድ ዘይክእል ሰብ ስለዘሎ ካልእ ብኢድ ክቅበለሉ ዝኽእል ሰብ ተትገብሩ ጽቡቕ ነይሩ አይዋ دحان بحصره ግዜ ዋርሲት ታገፋውን ብዝኽልተ መዓልቲ ወጽ ኮይና ምክንያት ሰብሲኢኖም ቆንዮም ሰብኣይ ነዊሕ ገይሩ ተፈልጣ ገዛ ያዝርም ሰዓት مسمع اخويا اتي سميعي سو من قبره تسمع ማለት ምበር 10 ወርሒ ገለ ገይሩ ሰብኣይ ምስኪናይ ኩሉ ሰብ ደቃል ሓሉ ሕዘር ኸይውስብ ብጣዕሚ ሽግር እዩ ሰብኣይ ወላ ሓደ ቤተሰብ ትባህ ይብሉን ኣብ ኡጋንዳ እውን ስጓል ስውእታ ዓርኩ ይተቀመጥ ደሎ ተቀቢላቶ ማለት እዩ ስለዚ ሰብዓኦም ክገብር ማን ኣብ ኖርዌይ ተደሊኹም ናተይ ቴሌፎን ክሰደልኩም ኣብዚ ኣባይ ክሰደሉ ይትኸልኩም ኣብዚ ሓደ تقبلوا الخدمه ማለት ሓደ ኸው ማካቶም ተقبلوا ማለት እዚ ስለዚ ሕዋት ቆቆርብ ኢዴት ካንብል ታገፋውን ግን ኣብ ሓፂር ግዜ ወጽ ኣብዚ 3 መዓልቲ ማለት እዩ ቀሪባ ኣብ መገደል ኣብሉ ኣለው ተዋል ገበይ ይብልካ ዘራይና ጥራይ ኣውጪው ወንተ ኣታኣቲሩን ደለ من يخي ماني رينو الكذا اهلا يا اخ كملو مقعد عن متصخلنا مقعد افهم كلنا بلغنا زم كفات افهم سلامي املاخ مسجن كمل لها وركي عدم خمينيرو كل هوت كل صبغ نير عدي ذلو قال ذلو كل صبغ وقنينا عندنا حاجه خلاص هانا عند خذا ورا حمش حجي نبلا لنا نحن خا وغير نا حج متاكد كاي دخيت كن له حج ولو تطراني كاي واحد جدا كلها دياسبورا اتمل ابزخت كايو شو ده متى هولاند متى هذا جرمن متى هذا متى اتمل عدنا بحق انا في انا بحق بلاك نيوس كأمبر سمعنا سنة ريخايا سمع كامش دايزون كان قبوكم مالكم تيسا تحطو تكستاي كتوصو لچن سا كتوصو تدلي غلط good news ولا ابا امباس خينا رغاغيسنا عندنا هول امباس خينا رغاغيسنا هو نيكم نبل نيرنا قدر مسنايسي ገዛ ክንሰርሕ ገለገለስ ንብል ነርና ጋጣሚ ቀትርስ አንተ ወይ ሕጅሪ ተበልኩስ ሓወይ ከዓ ደው ኢሉስ ከም አይል ነጊርኒ ብጣዕሚ ደስ ኢልና ማለት እዩ ሁሉ ነገር አለ እንዴ ታይ ዋርሲ ይምን ሓወይ ታኪብኩም ክስታይ ቆሪ ገር የለሎም ናለው ያ እንታይ ዲመስልኩ ዋርሲ ሓወይ እንታይ ዲመስልኩ እቲ ሕጂ ጤሳ የለ ገለ የለ ኢሎም ደማሩ ነበሩ ሕጂ ወፂለቲ ሓበሬታ ማለት እዩ ኣብ ከባቢኹም ከይትኩም ጉቡእኻ ጌርካ መሰልካ ክትረክብ ኩላትካ ኤርትራዊ ማለት እዩ ስለዚ 10 ግዜ መሬት የለን መሬት አይም ደሎ ዓፂዎ ደገለ ባህል ነይሩ ጉቡኡ ዝኸፈለ ሰብ መሰል ርክብ ኣሎ ስለዚ ኩላትና እቲ ዝግባአና ጌርና ጉቡእና ጌርና መሰልና ንረክብ ተኾይና ሕጂ ኣብ ከባቢና ዘሎ ኤምባሲ ኸይድና ጉቡእና ንግበር መሰልና አንረክብ ምክንያቱ ወቱ ጉቡ ዝገበረ መሰሉ ክረክብ እዩ ጉቡ ዘይገበረ መሰሉ ይረክብኒ
ምክንያቱ ንሕና ይኮንና ናብዚ ሕቆና ሄብና መጻና ሃገር ኦቶቡሽታ ሃገር ዘለቡ እንድሕር ግቡእ ዘይገበረ ግቡእ እንድሕር ዘይገበረ ኣይወስኒ መሬት ሕጊ ናይቲ ሃገር እዩ ግቡእ እንድሕር ዘይገበረ ብታሃገር ውሽጢ ሃገር ዘለለኩም ንሕና ግድፈሞ ባሕር ሰጊርና መፂና ዘለና ኣብቲ ውሽጢ ሃገር ዘለዉ ግቡእ እንድሕር ዘይገብር ኣሊ ኮይኑ ካብ ኣገር ኣገልግሎት ዝሓድም ተኮይኑ ካልእ ዘይፍፅም ተኮይኑ መሬት ኣይወስኒ እዚኣ ፍልጥቲ ነገር ናይ ሕጊ መንግስቲ ኤርትራ እዚኣ ስለዚ ኣብዚ ኮይና እውን ሕጂ ብኣፍና ጥራይ ካብ ምውርዛይ እዞም ሕዋትና እውን ካባና ብሓሳብ ተፈልዮም ዘለዉ እውን ካብ ኣብዚኣ ምዝራብ ጥራይ ዓድኹም መሬትኩም ንክትረኽቡ ግቡእኹም ገይርኩም ዋላ ተቃወምቲ ኩኑ መንግስቲ ኩሉ ስለዝገደፎ የቅሬታ ስለዝበሉ ሓይቶም ተኣቱ ስለዘፍቀደ ግቡእና ፈፂምና መሰልና ንረክብ ዓድና ንእቶ እምኒ ስለዝዘርቢኹም ገለ ስለዝገበርኩም ዝኽእላኩም ዓዲ የለን ሕዋት ኣብ ላዕሊ ተሃልዩኹም ወይ ኣብ ታሕቲ ሰምዕና ተሃልዩኹም እተው ዓድኹም መሬትኩም ትረኽቡ ሽግር የለን ሁሉ ዘርእሰና ይመላለስ ኣሎ بقدم تقول لكم دي كم دور هي جمد أنا أسيروا صين حمبر شعبي تاليو قد فقط تقول لكم حدا جزاكم مساعكم يره تأسيروا تدرسنا أفكم أرسيهم جن سلازي ننقصير ترى جبوز فت زواج مسؤولي أيس إني مني كلاتنا جبنا فسيمنا مثلنا نحتاج مثلنا خاين إني نقول لكم دليل ما تنكيو سوري يا ما نحوي قارئك نو طبو زاريبا لك أنا كمانكم حسابني إني ولا ون حجي نحرككم ابتي امباسي ابز دمسدو له عامت خون ولا ابز دمسدو حجي دحر شو حقله من اسيات اكيبكم سي حدا نجر مشالكا وفر خد قبر تقول يخم ما حدا حمشته كم عقمها مالتي اسرا شحديو ولا 30 شحدو له تاكيون حدا جروب كوينو حدا انفستون خو قبرو كل نجار تفقيديو كل نجار نجيرهم نعم عند كل نجار سي منقستي لك نعو كيتكا ورقات حديدكا لك ورقات كامور توهاي بكا حراي كمزن كنجنو خنوا فردلنا لنفس بالكا لك منقستي فكرلكا ولا ون مريتون نورمال كبكا يخيريت مريت صغار بيست تقبلوا التخيل مريت كبكا خيري ساقي ميلان غرغره تخيلنا كمزل لخا ولا حنتي حجي ثم أبذل لهم نفعت قرب جزاء كيكون لهم invest خد قبروا تقولي هم أنا حنت سجم نبهرنا قريب هو دحان كمزي انت شو خمز مريت ناي حرشة ناي قلبي نخاب دقز يجي خمز خستاك نخون كمزي قبوخا قبر إيسا وهاب لتشانسات وتصير مريت كهبنا يخون دي حرشة ونقبت قال ملي كم يكون كم تتكين بين الدناجر وبوخات قبر مسل كتر إنسا مسلي وبوخا مستقبري خادم تروحوا لتشانسا مسلي وبوخا مستسرك قبري خاتروحوا هجي تحبريتا خمزي جاي نوقف حمتان خمزي مريت ركبنا حرشة وتقيتنا بقى عمل لنا موتور غزينا هنبلينا تبوزل لها وزل انت قبر كرفح زول زلوا وقد برهان قالنك نعوزي هذا اسمعها هذا خيرك هذا كيكون تدا كم سبك تمثل إساءة تركب وبوها أنت زي غيرك ولا وشتي إرترهلو مج أنت بقولي سيني يجي بوبنا هنقبر يقبع النايو أبزخنا هاجر بوبو إزجبر يمثل تركب أبزخنا هذا إرترا ترى يكون أبزخنا هاجر كم زبع الإثيوبيا قفيتك مقباتكم يكون نايز حيلنا نايز حبتمه مريت هيكون معها عندنا إثيوبيا هذا إيرترا لك خمسة ولا بأوروبا وبوها تقبر مثل كاترك ولا بأوروبا مكينا قبر انت زي كفيل كلا عمتها قبر هي كفيل كان حليفاتك ترقى خي حدوها حق زي نزارب موبايل ورحاو خي كفيل كلا نحر حليفك لكوت يبلوها حنتو رح ندح صغط بنصارو مقطعات اندوسخ يخيد نزي قاي تنببون اي تريون غزا خراي كي كفل كان دخلتو رح يحلف لذي اب كل زلئي تراي اب إيرترا نحن خمسينينا لا تقبر بوبوكا تقبر مسلكا تركب لذي تيساخ تركب وبوخا قبر لتشنساخ توص وبوخا قبر ما زخونا نقر تركب تن افكيد وانزل لخ تركب
ጉቡካ ትገብር ጥራይ ኤርትራ ከምዚ እንዲያ ከምዚ ከምዚ ጉቡካ ኣብ ዝኾነ ዋላ ውሽጢ ሃገር ኣገልግሎት እንድሕር ዘይከድካ ተሓቢእካ እንድሕር ሃሊኻ ጉቡካ ይትረክብ ያ ኣገልግሎት ኣይከድካን ከም ሰብካ ከም ብፆትካ ከም ሕዋትካ ከም መሓዙትካ ኺድ ጉቡካ ፈፅም ልጅስ ካብ ሓቂ ኣይንውፅእ ኣብ ዓለም ዘሎ ዝግበር ዝኾነ ኣብታ ኤርትራ ከዓ ትግበር ኣላ በይና ናይ በይና ይኮነ ኣብ ኩሉ ዘሎ እዩ ኣብነት እንዳገበርና ነምፃእ ኢና ናይ ኤውሮጳ ኣነ ዝፈልጦ ኤውሮጳ ስለዚ ናይ ሓንቲ ወርሒ ናይ ወርሒ ክንደ ዝኸፍሎ ናይ ቴሌፎን ኢንተርነሲ ናይ ሓደ ወርሒ ናይ ወርሒ 12 ከመይ ሓሊፋትኒ እንደ ዝወሰድዎ ዲመሲን ንገለስ ንጉስ ሜሴጅ ሰይዶም ላይ ድሕሪ ፍርቂ ሰዓት ሲ ወላ ነቲ ሴም ካርድ ልኩት ኣቢሎምኒ ልኩት በቃ ድሕር ስታይ ዳ ኮይኒ ኢለ ከይደፍቲ ቤት ፅሕፈቶም ኣነ ናተይ ኣውቶማቲክ እንታይ ዳ ኮይኑ ምስ በልኩም ናይ ወርሒ 12 ከምዚ ስለዘየለ ሕጂ ትኸፍልያ ትፍታሐኪ ኣይትኸፍልያን ከኣኒ ወላ ሴም ካርድ ክድውል ኣይክልን በቃ ግደፎት ኢንተርኔት ከፊለያ ሽዑ ተኸፊታትኒ ድስኮም መሰልካስ ከተማላ ኣለካ ግድን በፍንጫኻ ዋላ መኪና ኢንሹራንስ ዓመታዊ ግብሪ ኢንሹራንስ ኣሎ ተዘይ ከፊልካላ ፅሕፍልካ እንተ ኣቢኻ ፖሊስ ታርጋ ብንቁስ ኢሉ ይወስዳ ተማኪና ካብ ከፍትሉ ብዘይ ታርጋ ምዝዋርካ የለን ቤትራ ከምዚ ዓድና እንድዩ ትገብር መሰልካ ትገብር ዓድና ይንፈልጥ ኢና ግን መሰልካ ትገብር ጉቡእካ ትረክብ ሕጊ እዩ ስለዚ ተጓየዩ መሰልኩም ጤሳ ክትረኽቡ ማዕረ መሳትኹም ማዕረ ወለድኹም ጤሳ ክትረኽቡ ከድኩም ተመዝገቡ እንተ በዚሕኩም ናይ 10 ዓመት ናይ ገለ እንተኮይኑ ኣከፋፋል ግበሩ ማለት የዝሓና ስለ ዘሎ ኣከፋፋል ግበሩ كم من عمت ما يترفع عمتات كأسيلنا نخفلكم كل كات كيت لها شو قسم دعورك قسم دعورك زي سيلك هذه الفيل بخبف نين كبعض راديو على زلزال زلزال حسوي نبعلو قبل جيرهم زوجو قبل يبلكم قليل لكم من سياسة جوي حزبهم قبل جيرهم زوجي عندهم كلهم نازلهم قبل جيرهم زوجو بدم داول بتصور قلمات كيف قلمتهم عدمهم كثيرهم بعدمهم كي تصور عدمهم كثيرهم مهم شو دك 5 عمت كوين من بحرورة 5 نقلنا في صابت بركنا 8 تقعد زغل تقعدي لك وارديانا كيروس يزلو ورديا زرعينها كيروس قال هو اوروبا مس مزقه زرعينها وين تودع فينيتو ما مدهني مرحبا ابو وزير صنح قعد حال مسخه سلام ديو سلام كلهم ورثتي مدهني حبيبتي سلام ديمي سلام دحانينا الحمد لله حانينا خمين لكم كلكم بحبر ابز لعل زلكم معلش اسمعتكم نخلهم مصوع عيدل بحبر اكن سلام كمي متخا عدي خمي صنحه ما شاء الله ما فرتي يمثل قطلق معته ما شاء الله مخاط كادي سمعنا سي مصاخا انا سمعنا وهم عندي لبزبنكم هم هذا لا تحبي يا غد غيت تحبي ختمت احبرك نيري تصدي امبري كلاي كان فنقلو عيلكا مسيخا تاعت بهالتا هو فنقلو عيل زرواكو خطر اواني زغل خزارو بلو قني تأثير ندالو كسمع عقي هذا خلي خذوا ما سمعته لا أنت قال 5 يوم كلا حصوتي لسايلها أي قد نخن أكحش بس ما عقل سميني جن بيز السر كم ده السر سفلت إيه ده حركة أني أي كذا شودن اللي زرع أي قال الناس دخلونا مثلا نساكت زربايل هذه فيديوهات شر مستباهلة قال إيه فليت أكبر انتهي
بزخانة زرب سينو من دعلم تايد أنا زز خده تأثير قبل مساكين تايد قبر الكمو يواتيم أدمي أما حنكو عدا حمد أخا سلامكم لكم إلياتي thank you ناوت أخي thank you هذا هنا حبيبتي سلام أنا حكيت آمين آمين أوكي يلا حبيبتي فطرة درسنا إذا حمص جزاوتي كمية رخيب كيا تزاوير كلا ده إذا حمص كلا إذا حمص متى أنا عشنا في الفلتوس اللي كنا جد زي ما الفلتوس ما أبي ده أوتوبوس تسأل كذا كم حرت كيت كلها ناتي خيده قال عينت ميكينا وريني عندنا هي بيجر ما عنده افترني الكايو ما يفازر حداش جزء يفترني الكايو ما عارف أنت وارسي حتى كريمكم ما تشوم كان لي إني أخ بس أيض غني زي تيك توك أنت وارسي جميل لخان سلام دخلوا كورس فاح تعمتوا بو هيوت كمي أنا هجي سلام عرفي زلو حونا متيو انت يقبل كاتني حراس وارساي بدحري خاص تحابي أحلي فاتي انت اللي بدحري حولي بعد ما تقول بحبه لا عجزي ولا تاشمقلني ويكا مزام ناي موسوة زبلك نوركو سعدي مريتي سريحو والله هبي حشر نبوها موسد شوعات حمش عسى ولا شوعات عسى استقلنا تقوم رعو حشني بيلا تصبوتي كما تشكاوه يا ما هذا عشاني ايه أبي حتى مرت أبزي زلوا ما يوعد ود رأسني شعورا كويننا لا نعم بقرفت نعم زين كمان معبلا تعساسبن بلعتي توالينا إني أغلط صبتي إني مرحبا حطون إلسي يا أنا حوش هاي المسيقى زغبتن زنغتن حدا لما طويسي المسيق كله هو انت دي له هذا نحن لي ميسي مركبه مسانس كلا ده مش تخوني لو غادي فايد مرات صباحي ناي 30 شعات صباحي تو بروجرام لك ساعه في التدريب يا طيرة بزغنا خميت أنهم ورساي يمانة كلهم يا حوات سلام عليكم كمل لها حبيبي مرحبا كمل لهم الهوت كله سناي داير مسجد سناي كما يكبوغنكم علنا عندنا كمان فينا بس يحمس موسس نفقنا بلالنا بقى زر سناي لا انتر بندا غير كل كاتلن نيران خدر مكا ورينا وبقى ابتي خباب انتاي نيرو امندي قال مريت حمد اندال على كله هانت فيديو نيرا اندال على يا كيصيغه كلام مريدو تدن يلا انداولا هو قرينا همنا كومنتي تايدا حجس انا سيحلفاني زي كانت قرمكا 3 عامت قال له بقى خبير يا زعدي وا 10 عامت قبرنا خدا ناس كنا هذا كذي ملوك لنا غيرنا انا الناس متقبرنا تفسيرات راكب نحس كمان خدت تحدث مستوى قدامك يحدث يا هجر مكاناتي يعني بالكون بر تفسيرات هو هي تعمل نبر مدب قطالي حسب داتا ما يتعمل نبر انت قد تشيت على خميدي سيستم كاميرا تقبل مثلك مجمريا انت غيرنا امصا بلنا اب باسبورتنا ايرترا كيدنا وتينا قد باسبورتي شعو نايز عدو ورقه هب مسبلنا باسبورتنا حزنا لك اب انت دبالتا شو متازي
ጁባ ካብ ጁባ ነታ ፓስፖርት ናይዘን ናይ ኤውሮጳ ኣቕምጥ ኣቢልና ብናይ ዓድና ገና ፓስፖርት ይመልኡኻ ኣለዉ ተሓውና ኣይትዛረቡ ብዚ ክሕትተኩም እዩ የማና ሓወይ ነብሩ ታት ኣይትዛረቡ ብዚ ኣብ ኢሚግሬሽን ቁርሲ ክረኽቡ እዮም ይመልኡኻ ኣለዉ ሕጂ ብከምዚ ምስ ዝምልከቶ ሰብ ብውሽጢ ኢኻ ትተሓባበር ከከምዚ ገርና እንታይብናዮም ዳ ወይ ሻዕብያ ረሲዕናዮ እንደዳ ሰኢልና ምስታይ ኮይና ዝገብር ነዲኡ ናይነግር ጥቃ እንታይ ዝበሃል ጥቃ ሓዊ እንታይ ዝበሃል ዓይኒ እንታይ ዝበሃል ዝነበ ዓይኒ ጥቃ ሓዊ ተቕሪ ዝበሃል እንታይ ዝበሃል ዋርሲ ትፈልጥ ኢኺ ዋርሲ ቆልዓይ ተንክዲ እስኪ ኣብ ጥቃ ዝበክ ዘሎ የማነ ሓወይ እንታይ መስልካ መስርሕ ኩሉ እንድሕሪ ኣጅሮም ኮንካ ትግበር ዝንፈልጦ ኢና ሕጂ ነዚኦም ድራር ክትህቦም የብልካን ነዚኦም ዓድና ከድና ብከመይ ጌርካ ብኣየር ኣብ ኣየር ብከመይ ተሰቂልካ ብእግረይ ከይድ ዓዲ ከመይ ፀኒሕካ ፅቡቅ እንታይ እንታይ ተማልእ ፅሒፍልካ ኣሎ ኣብ ጥቃትክ ዘሎ ቆልዓይ ተብኪ ጥቃትክ ዘሎ ቆልዓይ ተብኪ ጥቃትክ ዘሎ ቆልዓይ ተብኪ ጥቃትክ ዘሎ ቆልዓይ ተብኪ እዩ የማነይ ስራሕ ስለዘይብሎም ያፅን እዮም ዝብሉ ሽዕለተን መናፊት የፍልጥዎን እሞ ትገብር ዓዲ ስመር ዝብል ዘሎ ሕጂ ናካ እንታይ ይሰርሕ ዘለዉ ፀርፍ ጥራይ ባሮ ይብል እንኳዕ ባርያ ናይ ሃገርና ኮናታ ስመር ንሕና እወ ባርያ ናይ ሃገርና ኢና እኮ ኢልናኩም 4 ነጥቢ ባሮ ይክትብ ጥራይ ክትነብሩ ንሕና ገርህታት ስለዝኾና ንሶም ምሽ ድላዮም እንታይ ይገብሩ ኣለዉ እንታይ ትገብር ሓበሬታ ደልየ እንተይሉካ ኤምባሲ ስራሕና ይኮነና ኮፍ ኢሉ ቤት ፅሕፈት ኮፍ ኢሉ ኣሎ ዋና ስራሕ ኣብኡ ከድካ ሓበሬታ ረኸቡ ዋላ ብውሽጢ ደው ኢሎም ከመይ እንተይልካ ክመልኡካ ክእሉ እዮም እንድሕር ኤምባሲ ሕተቶ ሌሌ ባርያ ናይ ኢሳያስ በል ይብላ ኣለዉ ወይ ባርያ ምግቢ እንዲኻ ነርካ ስእሊ ብጨረታ ትገዝእ ኣብ መንጎዳ ደርቢካ ይኸድካ እዋ ኮይኑ ስተሩዋ ኢሉ በቀዳማይ ኣረ እንታይ ዳ ተስሓቀሉ ዋርሲት ኣብየት ናብ መረታ ሰበነ ኮስ ጊርዋሞ እኔ መረታ ሰበነ ሓደ ወዲ መረታ ይህብል መኮይ ዋ ኣምሽበና ወዲ መረታ እንታይ ተሰሚዑ ስልክ ዋርሳይ በቀዳ ካታ ሰሚዕ ሓደ ሲ ካውሎ ካብቲ ናሽወደን ማለት ካውሎ ሕጂ እንዳኸዞ ክለሲ ወስ ዘይሉ نبلو زرع بجاكم شعيت هجاجي لو زار كله بتعم سحق ميته كول حجو هذا مخلص زرع تراي مالتي انا كده ذكر بابايا هاجر اللي هو يحيد كول لك كول لك كول حجو كول زي بعد كويس زار نيرو كول سي كول خمتي داشك يوسيدو وا كول عجلق سي كول سرق بوفون بورتين ناي طليان قاعد ما هو السوق اللي مهادم واي تاريخ حماق تاريخ جزينا كله ملاسي انا تاچامو امر خيبيا عند اكشن مسكت بتبرخ هذا چام تحمد قالك انا ابو خدان مالي امر حوادث مالي انت مالي ادربيات مالي غيرها الى مالي ابو دربيات طبار انت غيدا مالي انا دربيات فني هاي وجه خمس هو ما تعرف
زيت نقرم برزي تقبر نقر كيلن ويانا بقي حتى دبي اتيت من الفيلم اللي ذكر هذا من خاتي هذا لها ابورا هذا لها ودي منستر هذا لها ابورا درويا ابن harus halif wala ود حدري هذا لها مرحبا هذه انت نمر عاوتهم تتصنعوا كفته دا يزولك كمزي مسرخه قدم تايجر مسلك خصانا صنيل اندي خيدو اغات انت وانا غزاها بدغ صنحت وانا غزا اتا تاي تغبر الله الوس وريت له يلو وا ابغزا خازي تلل ابزي تسلو يلوس ابزي كزي تلو يلو جزيهم كاب تحت خدم قدم الى تايم لا تاي غورتيو واي يا خيي هذا عدنا باخذ طعم ودي وين حاول بيت تخليني يركح يجي مساء لا خيد ندي حجي ندحر كيدا زرسناي كل زي زبادو زي ريح متسي من كاتوكي انت خلف لني سمعك وين كنت هاي ده هنسس هاي تعز الله سمعك وين هاي توني ما خبروا كيدو ساعات وانا اعرف اذا جاي كانها من اشتي حاجه اسرعينا زهرين طلع جزا حطن سلام باللابا هذه لا سلام ليك بقى تحت ال 10 زي تصعف حطن مرحبا حطني سلام لي امينغو امينو والتهاجر سناي مرحبا ازي ابهلي مسخان نبره مرحبا تفلط مسخان 37 نبره مرحبا تسفاي هو فلتو بعدين مساينير هو بقدر عندي تودي زي قلت اكو نورسي في ارتل كوين زارو نورسهم مسلسي غيري مننا مرحبا مساينير وخمس مرة يوري يوري مساينس كم مدة هو ابجربن ندلو باي نمبر ترينا سميها دزانا درفريرات واه ayo dong set kasana tapi kayak dan warsai wah هيبير حكاية هيبير حيل بحرين ديو جان باقي رزق بحرين راح كمان ترى هلكم ما تفطروا سناي مس برهاوي هو ابزي دقه وي دوي لك فلسيخ دول لك دغبو مهنياتو ماسميدا قصال سوت اني ماسميدا بزه اي داوينا الفل افدتكم ذله فليتني واه ابسدان بحس عن يرمسو انت اولو سلام ليك بقى اسكندقس نعرف وين عرفت راي كنا يدول انا مجمره سسنا يلوم ليتي مرحبا اوالي تشاو بلو ciao